Coucou البنات، j'espère que vous allez bien. Bon، اليوم حنوري لكم السناك تاعي. عندنا هنايا ال yaourt وال madeleine. Bon، انا نحب ناكل ال yaourt بال madeleine، شكون اللي كيما انايا؟ وهنايا عندنا هاد الشوكولا تاع 100 دور، هذه تاني بنينه بزاف بزاف، تجي من الداخل محشيه وهاد الياغورت تاع flan caramel، هذا تاني نموت عليه، هدايا مشهور او نقصوا فيه، كان يجي اكبر من هكا. والكافي اللي ما نستغناش عليها à vie، هي رفيقة الدرب. Bon، هذه تاع ميل راهي دايرة حاله هاد le moment، راهي هي المخيره، كانت اروما درك راهي ميل. هذه تاع goût espresso، او راهي même خير من ديك القهوة اللي تجي خضرا ويحمصوها وترحوها، هذيك تاني ما ولاتش فيها ال goût. الشعب كامل راه يطالب بميلأ، ان شاء الله يخلوا هاد ال goût تاعها ولا يحسنوه وما يروحوش تاني يخسروه كيما القهاوي الاخرين. Voilà، هذه chocolat gaufrette، هذه تحبها اختي، هاي شرات ثلاثة باش تاكلهم، ربعة normalement، خمسة، شراو خمسة، هي كلات زوج وحنا يبقاو لنا ثلاثة. اذا عجبكم الفيديو ديروا like و commentaire واشتركوا في القناة. شكرا على المشاهدة والى اللقاء.